قال لك اليوم حكموا مؤثرة هذوك تاع التيك توك حكموها. ما انا ماني راح ناكد اخبار، ماني راح ننفي اخبار، راح نتكلم على ظاهره. قال لك حكموها، ونقرا في les réseaux sociaux هذه الطفلة معروفة بكثرة سفرها للامارات ودوري دارت والحكايات هذه، البطلة نتاع القصة نتاع دوري دارت. دوك احنا ما ندخلوش في هذه الحكاية، ما ندخلش. قلت لك انا مانيش عارف كاع واش هي القضية نتاعها، والله ما على بالي واش هي القضية نتاعها، ولكن راني نتكلم بشكل عام الان. انت هي الامارات اللي راه هي اللي درنا في المخدرات هذو، اللي راهي تمول في المخدرات هذو، وشايف باللي ما بينها وما بين بلادك ما صنع الحداد، يعني ما صنع الحداد يعني السيف، هذا مثل عربي، بينه وبينها ما صنع الحداد يعني السيف. يعني رئيس الجمهورية كل خرجه اعلامية يغسلها من غسيل الدواره وغسيل الكرشه في الواد، وحنا كمواطنين نشوفوا في العدوان الاماراتي على بلادنا اعلاميا. هذا الشواده اللي راهم قاعدين يعلقوا عندنا هنا راه ذباب اماراتي خالص خالص، الامارات مخلصته. تشوف ومع ذلك تعند الامارات وطني بلدي، معليش مش مشكل، بلدك وتحبيها مش مشكل، ولكن احنا نتكلموا على خلفيات. انا مانيش نحكي على هذه الطفلة، انا والله ما راني نحكي، انا نحكي بشكل عام. حكيت لكم من قبل، حكيت لكم قلت لكم هل شيء طبيعي انت كانسان طبيعي، هل شيء طبيعي انه واحد يكون نكره ما راهو قال فنان كبير، فنان كبير، قال مغني عنده جمهور، ولا قال ممثل عنده جمهور، قال مانيش عارف شاعر عنده شيء يحبوا الناس الشعر تاعو، malgré الناس ما هي لا بالشعر بشيء، او قال روائي كبير، قال footballeur، شخصية رياضية مهمة، يفتح تيك توك ولا يفتح يوتيوب ولا يفتح فيسبوك يجيب ملايين المتابعين، وكيطلع فيديو الدنيا كامل تتبعه. معقولة، شيء معقول. لكن نكره يفتح في تيك توك مثلا ومن بعد تشوف انت الهدايا اسود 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 هكذا كيحكوا لي، قال لك الاسود يعني قيمة الاسد هذاك ال cadeau هذاك اللي يجي في التيك توك القيمة نتاعو يعني اكثر من 6 ملايين. هو في ليلة واحدة يدخل 10 ولا 20 اسد ولا ممكن يدخلهم، يعني شفتهم انايا تبعت مرة قاعد نشوف فيهم، تشوف ال compteur تاع المشاهدين تاعو تلقى عنده 20,000 متابع، 22,000 متابع. سي محمد حبس دقيقة، حبس. هذا اللي راه يدير كيما هكا واش حكايته؟ يعني واش دار؟ ماذا قدم؟ مانيش عارف واش راه يحكي. نقعد انا نسمع شنو يحكي في موضوع نافع ولا موضوع مفيد، تلقى غير خلط، باين باللي المستوى نتاعو والله ما راهو فايت المتوسط، والله ويجنح يجيب لي يدو خضراء من الجنة يحلف والله العلي العظيم ما يفوت المستوى نتاعو الابتدائي او المتوسط. وهذا الاموال اللي راهي تروح اسود اسود ما باليش كذا، يعني واش هي مناسبتها؟ ومن بعد تسمع بعد 3 ايام 4 والله مانيش عارف بعد مده قصيرة يقول لك فتح اوتيل وفتح مطعم ودار منتجع سياحي ودار showroom تاع سيارات فخمة ودار اسحب يا دقيقة استنى دقيقة دقيقة. روكيفيلر وما صراتلوش يعني هذه ما فهمت. بيل جيتس ما سمعناش دار حوايج كيما بيل جيتس بنى الثروة تاعو تمرمد يا ودي. حتى ايلون ماسك يعني حبس دقيقة نفهموا منين جات كيفاش جات، اعطيني هذه ابجديات. من حق اي انسان انه يتساءل. كي تروح تبحث روحوا ابحثوا، يتكلموا لك على تبييض الاموال، وسيلة من وسائل تبييض الاموال. يعني الناس كما جماعة اللي حكموا قبيل يجيب 1000 مليار نتاع مخدرات باهي ينقيها، تبييض الاموال او غسيل الاموال، يحطها في ال machine à laver كما نقولوا احنا، ال machine à laver مش machine à laver، يعني يغسل الاموال هذه. كيفاش يغسلها؟ يدخلها في باه يبرر عملية دخولها ويدخلها عن طريق هذو مساكن المؤثرين. يجيبوا واحد يقولوا له شوف ها واحد انت دير كذا منها اقعد اشطح وقصر واحكي هكذاك في تيك توك وحنا ندير دراهم فوت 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 فوت، هيا افتح من هي اوتيل اروح راني شريك او عاود دوره تاع دراهم عاود جابها، ولكن اموال نظيفة. نهار اللي يجوا يقولوا له من اين لك هذا؟ يقول لهم يعني عملية تاع تكبيس وهدايا وصناعة محتوى، صناعة محتوى رقمي. وهي لا machine à laver نتاع دراهم غسيل. خاطر هما كون يروحوا مثلا واحد كيما مثلا واحد star نجم كيما مثلا كيما حفيظ دراجي، ما يقدروش يديروها معاه، ما يقدروش يديروها معاه. حيله كيما هذه ما تقدرش تفوتها على واحد مرحي، ما تقدرش تفوتها عليه، ما تقدرش تلعبها له. اول حاجة يقول لك حبس، نديروا contrat، دقيقه، نديروا عقد، وسنة بعد ما نديروا العقد شكون انت؟ من انت؟ و sponsor، عقد تاع sponsor نبرر به قدام الضرائب ونبرر به قدام الدوله، ونبرر عقد اخويا عقد، وسنة انت شكون ومنين وعلاه وكيفاه. هذه اسئلة لازم تطرح، لانه هذا هو اللي نحكي لكم في المنطق والقانون والعقل، مش كيفاه ينظر الى هذا الظاهره. فصناع المحتوى الرقمي من غير الناس اللي راهم يقدموا في محتوى واضح، مثلا نعطيك مثال، محتوى ممتاز ما تقدرش تناقشه، ما تقدرش، مثلا خبيب ما تقدرش، مستوى طالع، مستوى طالع، ما مستوى طالع، انسان رافد الكاميرا نتاعو ويجول العالم ويتبع النمل الابيض، يتبع الدب الاسمر، يتبع، يروح القطب الشمالي، يروح القطب الجنوبي. هذاك محتوى، نعم هذاك محتوى رائع، محتوى ممتاز. كاين واحد الراجل هو والزوجة نتاعو دايرين شركة سياحية ويروجوا للسياحة للشركة نتاعهم، باينه، اموال واضحه، يعني ناس عندها شركة وتخدم على روحها. هذوك ما نهضروش عليهم، تيك توك تجاري ما نهضروش عليهم هذا الناس هذو، بالعكس هذو نحييهم وزيادة في الاقتصاد. ولكن واحد ما نكره نكره، واحد مسمي روحه لوبيا، واحد مسمي روحه ما على باليش، وهات تشوف انت الحية داخله خارجه قدامك يا خويا. انا نعرف من حقها الدولة تحقق، يعني ما من حقها الدولة تحقق حقها. هذه نتكلم عن الجانب المالي. الجانب السياسي في الموضوع، راهم يروجوا، كاينين صناع محتوى يخلصوا مليح يروجوا لسرديات ضد الدولة الجزائريه، هذه يروجوا لسرديات ضد الدولة وحابين يديروا بلبلة داخل البلاد، واغلبهم هذوك اللي في الخارج، هذوك هذيك ماريا الملحده وبنقعره، هذوك حاله واحدة اخرى، حاله ثانيه، فاتحين دايرين المحتوى نتاعهم دايرينه على اعداء الجزائر ومعاداه الجزائر، ويقبضوا ايضا، يخلصوا، يدوا اموال نظير هذا الشيء. منين تجيهم الاموال؟ الامارات، هيا هاك تفضل اضرب البلاد. هذو ايضا. فانت لما تفتح محتوى من حقك اذا كان عندك اساسا محتوى لائق، صحيح انت ما عندك حتى شيء تقدم فيه في المحتوى نتاعك، ما كان حتى شيء، و الدولة انت اساسا، نتكلم على الجانب الاقتصادي، انت تقول لك ممنوع تداول العملات الرقمية ولا اسمها، الدولة منعتها لحاجة في نفس يعقوب، علاجال هذه الحكايه، وانت يا مدخل في الملاير وتخرج في الملاير عيني عينك، يعني واش من دولة تسمح لك بها؟ ما عندناش احنا مكتب هنا تاع تيك توك ولا مكتب تاع الاخر اللي قال ما كانش دوك لحاجه. قال ما ندخلش انا في التفاصيل نتاع البلاد، الدولة واش راهي ناوية ولا واش تخدم، لانني ما ندخلش فيها، لانني لا اعلم، لاني لا اعرف. ولكن لما الامور تعود واضحة ويعود المسار واضح، مسار قانوني واضح، راه هو الراحه، هو الراه مسار قانوني واضح، راه ماشي، ما يدنا لك حتى.